قصيدة بعنوان ضاق الوقت بيا. ضاق الوقت بيا وقمت أجر حسرات، وانا دهري ركض باب الأمل سده. ضاق الوقت بيا وقمت أجر حسرات، وانا دهري ركض باب الأمل سده. ورافقني السهر ما قمت أنام الليل، وتفيض دموع عيني على المخدة. يجيك إنسان ينصح كلمة التنقال، يجيك إنسان ينصح كلمة التنقال، تمسك بالأمل بالك تهده. ضاعت دنيتي، ضاعت دنيتي، لا أهل لا خوان لا صاحب يجيني ولا مودة. تابي من أكض الأمل ماكو جفوف، تابي من أكض الأمل ماكو جفوف، وجفك لو وقع لا تأمن بزنده. أنا قبال عيني، أنا قبال عيني تهدمت دنياي، وظن خلص طريقي وهذا حده. وشفت ورود عمري تقطعت بهداي، وشفت ورود عمري تقطعت بهداي، قمت أحسب وعدهن وردة وردة. ورحت على السكة وانطر جية الريل، انطر بالقطار وهو قبل سنين عده، انطر بالقطار وهو قبل سنين عده. ضاق الوقت بيا وقمت أجر حسرات، وانا دهر ركض باب الأمل سده، أنا دهر ركض باب الأمل سده. تحياتي، القصيدة لأخوكم الشاعر عادل الياسري.